انتهينا في اللقاء السابق إلى أن الله سبحانه قد استهل سورة البقرة بقوله ألف لام ميم، وقلنا إن ألف لام ميم لا يسأل عن معانيها، لأن حروف المباني لا دلالة لها إلا على منطقها الصوتي فقط. وقلنا أن ألف ولام وميم أسماء لمسميات، فألف مسماها ولا مسماها لا، وميم مسماها ميم. والذي ينطق بالكلمة من الأميين أو من المتعلمين يستوي مع الآخر في النطق باللفظ، ولكن الخلاف في أن المتعلم يستطيع أن يتهجى ما نطق به من لفظ فيخرجه إلى مكوناته من حروف البناء. إذن فاسم الحرف لا يعرفه إلا المتعلم، ومسمى الحرف يستوي فيه المتعلم وغير المتعلم. فكتب مثلا ينطق بها الاثنان، ولكن المتعلم فقط هو الذي يقول ان لفظ كتب مكون من كاف، هذا هو اسم كاف، وتاء وهذا هو اسم تاء، وباء وهذا هو اسم باء. فإذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أميا بشهادة الجميع وبإقرار الجميع، ثم نطق بأسماء الحروف، من الذي أنطقه بها وهو غير متعلم؟ لا شك أنه تلقاها من الحق هكذا، ليكون إعجاز من نبي أمي نطق بما ينطق به المتعلم، مع أنه بشهادة الجميع لم يجلس إلى معلم. وإذا كان الإنسان يريد أن يحوم بفكره وبخواطر صفائه حول معطيات هذه الحروف في أوائل السور، فإن العلماء قد خاضوا في ذلك كثيرا، وكل أخذ منها على قدر استعداد صفائه، ولا يدعي أن ذلك هو الحق المراد، بل يقول بعدها دائما والله أعلم بمراده. ولذلك تجد مثلا واحد يقول إن ألف لام را وحاميم ونون لأنها تكون اسم الرحمن مثلا، نيجي نقول له ده ما يستطردش في كل الصور. وما الذي يتعبكم في أن توجدوا لها معاني؟ لو أن الله يريدها بمعاني، الذي يقول ألف لام ميم أنا الله مثلا أسمع وأرى مثلا، نقول له لو كان هذا هو المراد فما الداعي إلى أننا نحلف أنا الله وأسمع وأرى ونجيب دي، ما كان يقولها وتنتهي. إذن فلا بد أن يكون لله سر في هذه الحروف. هذا السر في هذه الحروف لا ضرورة أن نعلمه. ليه؟ لأن الانتفاع بالأشياء لا يعني أن تفهمها، فقد تنتفع بالشيء وأنت لا تفهم مكوناته. قلنا أن الأمي اللي عايش في القرى يستطيع أن يدير جهاز التلفزيون، دي للموجة، ودي علشان تعمل اللون، ودي علشان الصوت، الله، من غير أن يعرف لماذا هذا. إذن فالانتفاع بالشيء ليس فرع العلم به، ولكن العلم به فرع صانع الشيء، لكن المنتفع لا ضرورة أن يعرف. إذن فهذه أسرار لله في كتابه تدخل في نطاق المتشابه، لأن ربنا سبحانه وتعالى
قال منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. إذن فالحق الذي قال القرآن حكم بأن القرآن جاء على لونين. اللون الأول محكم وهو ما يراد به حكم مطلوب من المكلف، يبقى لازم يفهمه ويبقى واضح، لأنه إن فعله أصيب وإن لم يفعله عوقب، فكيف يترتب ثواب وعقاب على أمر لا نفهمه؟ إذن فالمحكمات هي المتعلقة بالأحكام. والمتشابهات المراد أن تكون متشابهة. ليه؟ لاستبقاء أصالة الإيمان المتلقي في نفس المؤمن. إزاي يعني إيه؟ قال لك لأن المتشابه ده بيقف فيه العقل. تقول له والعقل وسيلة من وسائل الإدراك. طيب والعين وسيلة من وسائل الإدراك، والأذن وسيلة من وسائل الإدراك، والأنف وسيلة من وسائل، واللمس وسيلة من وسائل الإدراك. لكن وسائل الإدراك لا حدود لإدراكاتها ولا كل وسيلة لها حد؟ هل العين تنظر بإطلاق النظر ولا لها حدود في النظر؟ حدود في النظر. يظل الشيء كلما بعد عنها يتضاءل إلى أن يختفي. إذا رجل عملاق وقف على مسافة طويلة تراه كأنه طفل، ولو طفل قريب شوية تبقى تشوفه أطول منه، ويفضل يصغر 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 إلى أن يتضاءل. وهذا هو السبب في أنك إذا وقفت في شارع من الشوارع تقوم تلاقي الشارع واسع، وبعدين تلتفت تلاقي عمل كده. هو ما عملش كده، هو بعده بس اللي عمل كده. الله. إذا نظرك له إيه؟ حد بقانون المرئيات، وأذنك لها حد بقانون الصوتيات، ولمسك له حد، وشمك له حد، وذوقك له حد. فإذا كانت كل وسيلة من وسائل إدراكك لها حد، فلماذا تريد عقلك أن يفهم بدون حد؟ الله الله الله. يبقى إذن لازم يكون فيه إيه؟ يكون فيه حد. أدبك في الحد إن اللي ما انتش فهمه لا يدخل في نطاق عقلك، فهمك له أن تقول أنا لا أفهمه وتبقى فاهم. يبقى لما تقول ما فهمش ديا تبقى إيه؟ تبقى أنت فهمت. أنا ضربت مثل وقلت هبني جئت بتمرين هندسة من الذي يعطى في كلية الهندسة لطالب في الثانوي، فأخذ التمرين وقرأه ثم قال لي يا أبي أنا لا أستطيع أن أحل هذا التمرين، فكأنه أداره على القواعد عنده فلم يجد قاعدة مما يعرف تحل هذا التمرين. يبقى فهم ولا ما فهمش؟ يبقى فهم. طب وإذا أخذه ولد آخر وظل طول يومه يقول المطلوب والمطلوب إثباته ويقعد يلخبط ويقعد مش عارف إيه وبتاع، يبقى فاهم ولا مش فاهم؟ يبقى إذن العجز عن الإدراك إدراك. ساعة تعجز عن الإدراك فيما لا يدرك تبقى أدركت، تبقى فهمت. تبقى إيه؟ فهمت. ساعة ما تجعل لعقلك حد نقول له تبقى أنت فهمت بقى. يبقى يريد الحق أن يقول كل وسيلة من وسائل الإدراك لها حد ولها قانون، فكيف تريد عقلك بدون حد وبدون قانون؟ يبقى لازم تعمل لعقلك حد. اهو المتشابه جاي عشان يوضع لعقلك ايه؟ يقول لك ده ما ينفهمش. وايضا فهل كل ادراك من ادراكاتك حر في ان يدرك؟ قد تدرك ولكن يحرم عليك ان تدرك. انت تقدر تدرك انما يقول لك ايه؟ ما تدركش ده، ما تبصش للمرأة الحلوة دي. انت تقدر تبص، يبقى قد تقدر ولكنك تمنع. ده يؤكل وده ما يؤكلش، ده يذاق وده ما يذاق، ده يلمس وده ما يلمسش كذلك. طب ومهمة عقلك ايه؟ مش الفهم؟ برضه ده يفهم وده ما يفهمش. الله. ده يفهم وده ما يفهمش. ولذلك عدم الفهم هو الاختبار للإيمان.
لانك كونك تتعبد بشيء كده انت ما انتش عارفه ايه، دليل على ايمانك بمن كلف، دليل على ايمانك بمن كلف. ولذلك اقرأ بقى، اسمع قول الرسول صلى الله عليه وسلم: فما عرفتم من محكمه فاعملوا به. كلمة اعملوا به يدل على الفهم. وما لم تدركوا فآمنوا به. يبقى إذن المتشابه المراد به ايه؟ مش العمل، المراد به الإيمان. يبقى حين تخوض لتعرف، نقول لك انت بقى تنقض الايه؟ تنقض المسألة. يبقى ربنا لما قال منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة. يقعدوا يخوضوا بقى في المعاني ويقعدوا يتكلموا. خلاص. والراسخون وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به. مش عايزين نفهمه، احنا آمنا، هو قال كده وخلاص انتهينا. هنستفيد من سر ما فيه بسر قائله لا بسر فهمنا له. بسر قائله لا بسر فهمنا له. يبقى خدنا ايه؟ استدمنا عملية الايه؟ عملية اليقين الإيماني. وإلا فلو أن كل واحد ما عملش اللي يفهمه يبقى عقلك هو المعبود. إنما لا، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ايه؟ ده من عند ربنا وده من عند ربنا، وده له حكم اننا نفهمه وده له حكم اننا ما ايه؟ ما نفهموش. عدم فهمنا له لا يمنعنا من ان نستفيد من سره. احنا قبل ان نفهم ان الارض كرة وبتدور والعملية دي كنا مستفيدين من هذه ولا مش مستفيدين؟ علمنا بها ماذا زاد من فائدتنا؟ اذا فنحن نستفيد باسرار الله في متشابه كتابه فهمناها او لم نفهمها. شهوة العقل بقى هي اللي ايه؟ اللي بتدور علشان تريح كده نفسها بما ايه؟ بما عندها. نقول له ما فيش معنى. ادي احنا عرفناك ان دي اسماء حروف وما يعرفهاش الا المتعلم ومحمد صلى الله عليه وسلم امي، تبقى دي بقى يعني ريحه كده. انما هل هذا كل شيء؟ مش كل شيء، لا. نقول له كمان القرآن ده جاي منهج ولا منهج ومعجزة؟ جاي منهج ومعجزة معا. احنا قلنا كل الرسل كان لهم منهج ولهم، والمعجزة مفصولة عن مين؟ عن المنهج. لكن ده المنهج والايه؟ والمعجزة شيء واحد. ليه؟ لأن الرسالات السابقة كان المطلوب منها زمن محدود في أمة محدودة، وده دين مطلوب منه عموم الزمان وعموم المكان. تبقى لازم المعجزة له باقية. المعجزات التانية مش باقية على قد زمانها، إنما ده علشان هتقوم الساعة عليه يبقى لازم معجزته إيه؟ ما يمكنش تكون أبدا من جنس الكونيات، لأن الأمر الكوني يحدث مرة واحدة. كما قلنا عود الثقاب يشعل مرة واحدة، اللي شافه مشعول واللي ما شافوش مشعول يبقى خبر من الأخبار. إنما القرآن مش كده، يبقى لازم معجزة باقية لا يمكن إلا أن تكون من جنس المعقول، من جنس المعقول. طيب ما دام معجزة باقية، قلنا إن هو بس مش جاي يتحدى العرب، لأنه ارتقى في التحدي عند العرب ثم تجاوز عنصر العرب وتحدى الإنس جميعا، ثم تجاوز عالم الإنس وتحدى الجن أيضا. يبقى فيه مجال بقى للإعجاز أكتر من كده. ده الأول قال لهم هاتوا مثله، يعني مثل القرآن، ما عرفوش. قالوا هاتوا 10 صور، ما عرفوش. قال هاتوا صورة، ما عرفوش. الله، يبقى قاعد شوف بيترقى وياهم في ايه؟ من الأكثر للإيه؟ للأدنى وللأقل. وبعدين قال أنا مش بتحداكم انتوا بس، أنا بتحدى كل الإيه؟ كل الإنس، يعني بكل اللغات، مش اللغة العربية بس، في أشياء كتير هتحدى. كلام كويس. وبعدين مش هتحدى دول بس، أنا هتحدى مين؟ هتحدى الجن. وكلمة تحدي الجن دي لها ملحظية في القرآن. الملحظية أن العرب كانوا قديما يظنون أن كل شاعر بليغ أو أديب فصيح له شيطان من الجن يعلمه. يقول لك ده شيطانه.
اكنهم فاهمين ان الشياطين اقوى مننا في هذه العمليه، ولذلك يسموها وادي عبقر. وادي عبقر ده وادي الجن، وادي الجن، ولذلك يقول لك فلان عبقري. كلمه عبقري يعني ايه؟ يعني منسوب الى وادي عبقر اللي هو بتاع مين؟ بتاع الجن. يعني الموهبه بتاعته تسامت عن معاشر الانس وخدت من مين؟ من الجن. ادي السبب في انه كله شاعر يقول له ايه شيطان. فقال لهم طيب ان كان لكم شياطين انا كمان بتحدى الشياطين، بتحدى الجن. هاتوا بشياطينكم، هاتوا يا ادباء يا شعراء، هاتوا بشياطينكم. اذا فالارتقاءات في هذا التحدي كان يجب ان نعلم انه ما دام قد تحدى العرب اولا لانهم هم المباشرون لصيحه الدعوه، هتحداهم من جنس ما نبغوا فيه اللي هو الفصاحه والبلاغه ومش عارف ايه. ساعتها يتحداهم بالفصاحه والبلاغه. لما تتحدى واحد لازم تديله الامكانيات اللي عندك، انما تتحداه وانت معك امكانيات اقوى منه يبقى التحدي ما ينفعش. يعني ايه؟ مثلا نوضح دي شويه. عايزين نشوف مين اللي نسيجه مثلا يكون رقيق كده وناعم، نقوم ندي الواحد حته ايه؟ قطن، والواحد حته صوف، والواحد شويه ايه؟ حرير از، ونقول لهم بقى اغزلهم وانسجوا لي حاجه كده وهشوف مين الجميل. نقول له ما ينفعش، لازم يا تدينا كلنا صوف، يا تدينا كلنا حرير، يا تدينا كلنا قطن. ما تديش واحد صوف. اذا الصنعه النشأة من ماده لازم تكون الماده ايه؟ متحده. فلو ان القرآن الذي تحدى به الله العرب من مادة بنائية من حروف مبان وكلمات غير العرب كنا نقول له الله اصل ما انت جايب كلام من نوع ثاني. طب واحنا قال لهم لا، من جنس الايه؟ الكلام بتاعكم والحروف بتاعتكم هي الالف واللام والميم والطاء والسين والحاء والميم، هي دي حروف مبانيكم ولا لا؟ اذا انا لم آتي بكلام بحروف مبان جديدة، ولم آتي بكلمات جديدة، وإنما أتيت بحروف من حروفكم وبكلمات من كلماتكم. فلماذا كان نظمي أقوى وأبلغ من نظمكم؟ المادة واحدة، يبقى الصنايع مش واحد، يبقى الصانع مش واحد. ما دام جبنا صوف وبعدين طلعنا بقى النسيج، يبقى ليه نسيج ده طلع أحسن من دي؟ الصنع مش واحد إنما المادة واحدة. فكأن الحق يقول إن القرآن الذي أعجزتكم به وتحديتكم به لم أبنه من حروف غير حروفكم التي بنيتم منها كلامكم، ولم آت بكلام جديد، وإنما جئت بتركيبات جديدة. يبقى إذن التفوق في البلاغة والتفوق في النظم والتفوق في الفصاحة ليس من طبيعة المادة التي صنعنا منها، فالمادة واحدة، ولكن لأن المتكلم مختلف. المتكلم خلق هنا والمتكلم خالق هناك. يبقى إذن ده دليل الإعجاز الإيه؟ الإعجاز الصح. ولهذا لو نظرت إلى أي أديب مهما بلغ علو كعبه في الأدب تجد يضمن كلامه معاني ولا يزيد. إذا قرأتها بعد 10 سنين هي المعاني. لكن القرآن اللي لا تنقضي عجائبه كل يوم نقرأ فيه وتطلع له معاني جديدة، دي ايش دي؟ ده دليل على أن المتكلم مش عادي. وادى العصر اللي نزل فيه القرآن معاني، وادى بعد قرن معاني، وادانا في القرن 20 معاني، وهيدينا بقى قبل قيام الساعة معاني. الله، ازاي دي تيجي؟ قول له يا أخي دي كطبيعة الخالق وانت بتتكلم كطبيعة المخلوق. المخلوق حين يأخذ من مادة الكون ويصنع صنعة أيستطيع أن يعطي لصنعته الحياة؟ لا. كذلك أنت تأتي بالحروف وبالكلمات فتكون منها كلام فيجمد على ما أردته أولا ولا يزيد شيئا، لكن الله حين يأخذ من هذه الكلمات يعطيها الحياة.
فتظل تعطي عطاء كل يوم، عطاء جديد. لأن هو ده الفرق بين أن يأخذ الله فيخلق وبين أن يأخذ خلق الله فيخلقون. ولذلك أدي لا تنقضي عجائبه من هذا الإيه؟